السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه. كمل عندنا هذا موديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. هذا الموديل نجاره عراقية، والتصميم والفصال يكون تصميم تركي، موديل السلاسل بالتحديث الجديد والعمل والصبغ الجديد والشكل الجديد. الوجه مال هذا الموديل يكون MDF 12 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم. التقطيع الداخلي راح يكون حسب طلب واختيار الزبون. قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور مترتين ونص بالضبط، عرض الكنتور وحده 3 امتار و30 سنتيم، اما زاوية بارتفاع، وعمق الكنتور والعرض مالته 110 سنتيمتر. الحفر الظاهر امامكم كله حفر ماكينة CNC. التقطيع الداخلي راح يكون حسب طلب واختيار الزبون. اول بابتين راح يكون التقطيع مالتهن من طبقه، اضافه بوره علاقة، وقابل للتقطيع حسب طلب واختيار الزبون. سقف القاعدة بلوك صاج، الداخل كله صاج طبيعي 4 ملم.